حسبه الله بقربه وابدا وجماله جل ذاته وسنا يا عظيم الجاه عبدا قد اتى وخائفا من سوء فعل ثبتا فاحمه واشفى به مما اتى يوم لا مال ولا ينفع بنون يا شفيع الخلق في اليوم الوعيد إن وزري زاد والأمر شديد كن مغيثا لي فقلبي في وعيد وأجر ضايفك من رايب المنون أحمد شافيت ما زاغ البسر يك إشارة تتئن شق القمر حكمة جارج عرشي تاب فرش أي جنورة منور تاب عرش آتشی موسا چه بو رخ سار تو و الضحا نورا دل هوشیار تو درج نورا تضیاء مهرمان لما الله الجلیل بارگان نجی بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عابد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعاد فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير الأعمال سوء أعمالي كثير زاد طاعاتي قليل عافني من كل داء واقض عني حاجتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لناري أبردي يا رب في حقي كما قلت قلنا نار كوني أنت في حق الخليل أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت ربي أنت حسبي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضل أنت وهاب كريم أعطني محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير مايان يمشي على قدمي محمد باسط المعروف جامعتيان محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج رؤوس لله قاطبتيان محمد صادق الأقوال والكلم محمد ثابت الميثاق حافظه
محمد طيب الأخلاق والشيم محمد خببت بالنور طينته محمد لم يزال نورا من القدم محمد حاكم بالعدل ذو شرف محمد معدن الإنعام والحكم محمد خير خلق الله من مضرين محمد خير رسل الله كلهم محمد دينه حق النذير به محمد مجمل حقا على العلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم محمد زينة الدنيا وبهشتها محمد كاشف الغمات والظلم نزاما أنار سمساني قرار كالمزا اللهم سندن غير gözüm yaşım kimseler silmez Allah'ım senden gayrı gözüm yaşım kimseler silmez Allah'ım Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan, senin aşkına dokunan, kendini bilmez Allah'ım. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Aşık Yunus seni ister. Salli ya Rabbi ala durril masun Ahmed al-Hadi jala kullil uyun Ya Rasulan qad ala fauqa al-ula wa banaha al-asra fihi wa hala قصه الله بقرب وعلا وجمال جل ذاتي وسنا يا عظيم الجاه عبدا قد أتى خائفا من سوء فعل ثبتا فاحمه واشفع به مما عتا يوم لا مال ولا ينفع بنون يا شفيع الخلق في اليوم الوعيد إن وزري زاد والأمر شديد كن مغيثا لي فقلبي في وعيد وأجر ضيفك من رايب المنون يا رسول الله أنجيد يا أمين يا شفيعا في غد للمذنبين يا حبيبي إن لي قلبا حزين يا ملذا لذ فيه الخائفون يا رسول الله أنجيد يا أمين يا شفيعا في غد للمذنبين يا سيدي يا
رسول الله خذ بيدي ما لي سواك ولا ألوي على أحد فأنت نور الهدى في كل كائنة وأنت سر الندى يا خير معتمد وأنت حقا غياث الخلق أجمعهم وأنت هادي الورى لله ذي السدد يا من يقوم مقام الحمد منفردا للواحد الفرد لم يولد ولم يلد يا من تفجرت الأنهار نابعة من إصبعه فأروى الجيش بالمدد إني إذا سامني ضيم يروعني أقول يا سيدا السادات يا سادي كن لي شفيعا إلى الرحمن من زللي وامنن علي بما لا كان في خلدي وانظر بعين الرضا لي دائما أبدا واستر بفضلك تقصيري إلى الأمد واعطف علي بعفو منك يشملني فإننا عنك يا مولاي لم أحد إني توسلت بالمختار أفضل ما السماوات سر الواحد الأحد عليه أزكى صلاتي لم تزل أبدا مع السلام بلا حصر ولا عدد والآل وصحب أهل المجد قاطبة وتابعهم بإحسان إلى الأبد. Yeah.